السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مجموعة ديال التمارين الخاصة بالسي بلس بلس. نبداو بها كمقدمة. أول حاجة بالنسبة للسي بلس بلس، هي عبارة عن واحد اللغة برمجية كائنية متعددة أنماط البرمجة. سي بلس بلس منبثقة أو مبتكرة من لغة ال C، باش كنسمعو ال C ولغة سي بلس بلس كنقولو بأن راها سي بلس بلس هي ال C، هي لغة ال C، ولكن زايدين فيها بعض المميزات كتار وغادي تعرفوا ولا تكتشفوهم من بعد. في الاول ما كان سميتها سي بلس بلس، كان سميتها C with class، ومن بعد عاد تطورات ولات سي بلس بلس. جميع المعلومات تلقاهم في ويكيبيديا على التاريخ ديالها والتأسيس ديالها وشكون المبتكر ديالها ولاش كتصلح. حنا غادي نبداو دابا بالسلسلة ديال التمارين. بالنسبة للدروس راه غتلقاوهم بزاف تاع الناس كيدويو على الدروس في قنوات ديال اليوتيوب، ولكن كيبان ليا بالنسبة للتمارين كيكونوا قلال بزاف. داكشي علاش طوعنا ودرنا مجموعة ديال التمارين الخاصة بسي بلس بلس. اول حاجة نبداو على بركة الله، خاصنا نعرفوا اشنا هو ال compilateur اللي غادي نخدموا به. قبل كل شيء ما تنساش دعم القناة ب like، وكذلك دير تفعل الجرس وتضغط على زر الاشتراك، وهذا تشجيع لنا باش نستمروا ان شاء الله. غنبداو بال compilateur. بالنسبة لل compilateur كاين بزاف ديال les compilateurs اللي تقدر تخدم فيهم. اللي الناس اللي ما عرفوش اشنا هو ال compilateur ولا اول مرة كيسمعوه، هو هذيك الواجهة فين كندير الكود وكتعطيني ال résultat. كاين ال compilateur الاول اللي هو ديف سي بلس بلس، كندير téléchargement، هذا كيكون خفيف بزاف حتى هو ومزيان الاجهزة الضعيفة، وكيخدم على الاجهزة ذات النواة 32 بايت و 64 بايت. الناس اللي عندهم اجهزة قوية بعض الشيء من الاحسن انهم يستعنوا Visual Studio الخاص، يا اما Professionnel، Entreprise ولا Community، ومن بعد كيتيليشارجيو الميزات الخاصة. الا كانوا بيخدموا بسي بلس بلس يتيليشارجيو سي بلس بلس، كانوا بغاو يخدموا بحوايج اخرين ما يقدروا يزيدوهم. اما بالنسبة للناس اللي بغاو يخدموا نيت Visual Studio ياك، ولكن عندهم اجهزة ضعيفة، كنصحهم Visual Studio Express تاع 2010، اللي كاين في موقع Get Into PC. غادي تجي لهنا la recherche ودير Visual Studio Express 2010. كاين كذلك Ultimate حتى هو راه مزيان. حنا بالنسبة لينا في التسجيل تاع الدروس غنخدمو غير Visual Studio Express، واخا قديم واحد شوية، ولكن حنا المهم الاساس عندنا غير الكود نكومبيلي ويعطينا ال résultat. صافي، هذه هي النهاية تاع المقدمة. نشوفكم في بداية التمرين الأول إن شاء الله، والسلام عليكم.